السلام عليكم مشاهدين قناة بوز بالدارجة، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة. اي واحد شاف هذا الفيديو ودار like الله يعطيه القصر في الجنة. ديروا لايكات الاخوان، جمجموا فضلا وليس امرا. في هذا الفيديو غادي نشوفوا شي مقاطع ديال سعاد، ولكن سمعوا مزيان الاخوان حتى الاخر وركزوا مزيان شنو غادي تقول. هانتوما انا راكم نتوما شاهدين. دابا واش انا كنتاجر بهذا الموضوع ديال الطلاق؟ دابا قال لك هو ما يتاجرش به، ولكن كنلاحظوا بانه هو كيتاجر به. كاينه هذه الملاحظة ولا لا؟ شكون اللي كيتاجر بهذا الموضوع هذا؟ واش شوف هذا السيد هذا ما باغيش يبعد من هذه السيدة هذه. واش اليوتيوب محكمة؟ ياك حنا كنا في المحكمة هذه يومين ولا 3 ايام تقريبا. منين نمشوا للمحكمة؟ ارى ما عندك، الله يعاونك، الله يسهل عليك. داكشي اللي قاد تقولوا قولوا، واللي قاد ديروا ديروا. علاش كتهضر في اليوتيوب؟ اليوتيوب خدم على فيديو ديالك واللي جاب. علاش كتهضر عليا؟ صافي حنا غنطلقوا، صافي c'est finito كما قال هذاك. انا غادي نحطك سطل بلا تقرقيب، انا غنطلقك، انا غنخليك تعيش الحياة السعيدة. عندك مراة، الله يسخر ليك، الله يسهل عليك، الله يتمر والله يعمر والله يسهل الامور لكم. انا غنبعد الجمل وما جمل، انا اللي غنخلي الشبكة وما فيها وكل شيء نخليه. صافي انا ما بقيت باغا حتى حاجة، انا بقيت باغا الورقة الطلاق ديالي، انا ما بقيتش باغا حتى انا حقي ما باغاش اللي الناس. المهم كاين واحد الحقوق ديالنا ما ناخذهاش. علاش؟ حيت انا طالبه طلب الشقاق، اسمحوا لي، طالبه طلب الشقاق، اسمحوا لي، طالبه طلاق الشقاق. يعني ما ناخذش واحد الحق ديال الحقوق ديالي، واحد الحق ما كناخذوش، ولكن حقوق ولادي غناخذهم. ولكن كاين واحد الحقوق خرجهم القانون. كنشكر القانون ديالنا المغربي، وكنشكر جلالة الملك اللي عطى الحق للمرأة واللي نصف المرأة، واللي الحمد لله اللهم لك الحمد على هاد النعمة هادي. كنشكرهم بزاف بزاف اللي عطانا واحد الحقوق، ولو حنا نكونوا حنا طالبين الطلاق عندنا واحد الحقوق تتخرج لينا، واحد الحقوق كتخرج لينا. واش انت تهرب من ديك الحقوق؟ ما يمكنش، ما يمكنش. وعطاهم لنا القانون، وعطاهم لنا سيدنا، الله يخليه لينا، الله يحفظه، الله يشافيه، الله يطول في عمره. واش انت عادي تاخذ النفقة د ولادك ما عاديش تعطيهم نفقتهم؟ واش انت عتهضمهم فيها؟ تعطيها لهم بالسيف عليك، حيت هاد ولادك. واش انا جبتهم معايا؟ واش نهار اللي تزوجتي بيا كانوا معايا هاد الولاد؟ ياك حتى جيت لعندك وبعد 20 سنة ولدنا هضر بعض الولاد، يعني راه ماشي جيت ولدتهم من بعد واحد العناء وواحد التماره واحد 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 واحد. ودابا انا مني انا راهم معايا وانا هما تحت الحضانة ديالي، فواجب عليك تعطي النفقة ديالهم. راه ما تبقاش عاد دير داك داخ، راه ما كياكلوش، راه ما كيشبعوش، راه ما كي اشوف. راه الولاد ما كيكبروش بالريح، لا راه كيكبروا بمصاريف. كتعرف شنو هي المصاريف؟ راه مصاريف كيكبروا. باش انت تجي في اليوتيوب تبقى تقول راه ما كيشبعوش، كتشوه بولادي وكتشوه بيا انا، وكتشوه بيا انا، وعارفني انا القلب الكبير، وماشي كنشكر راسي، نخلي راسي انا بالجوع ولدي ما يجلسش بالجوع، ما يباتش بالجوع. انا غير عطيتك مثال، اما راه الحمد لله كلشي واكل، كلشي شبع، اللهم لك الحمد. من القليل واكلين، من الكثير واكلين، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. تنضربوا تماره على كرشنا صراحة الله، على كرشنا، على الحويجات ما نبدلو، اللهم لك الحمد. الحمد لله حنا غاديين في الدنيا هادي، ما كنعرفوا غدا ربي باش يبدل الاحوال. باش الانسان يقول لك راه خارج كيقول لك ولادو ما كيشبعوش، ياك قال هاد الهضرة ولا ما قالهاش؟ قال لك راهم عند الجيران ما كيشبعوش، ما كيقدوش يحلوا الثلاجة. دابا انت كتهضر شي هضورات نيابة عليهم، نيابة عن الاولاد. دابا انت منين تقبضتي هذه سنتين اللي هنا خرجتي كانوا هكا. غنديروا واحد الصور، غادي نديروا واحد الصور ديالهم ديال هذه عامين قبل ما تقبض انت، وانت عاد خرجتي. دابا نشوفوا الصور ديالهم كي داروا كبروا هاد الولاد. كبروا بالجوع، الجوع ما كيكبرش، اذا كبروا تبارك الله بالشبعه، شبعانين في كرشهم، اللهم لك الحمد، واكلين شاربين، مغطيين ناعسين. مرتاحين، موفره لهم كل شيء، انا موفره لهم الحماية ديالهم كاملة، انا من اي حاجة. عمرني ما خرجت وقلت ولادي بالجوع في اليوتيوب، عمرني. شوف انا طالبه الله، هو اللي كيغنيني وهو اللي كيعطيني، وساعة من عند الغني هي اللي كتغني، ما طالباش انا شي حاجة واحدة اخرى. وربي كبير، وعيني ان شاء الله مازال عاد تنتظر وعاد تشوف هاد العين هادي كل شيء بعيني، هذاك الشيء اللي تظلمت هاد السيدة عاد تشوف بعويناتها ان شاء الله. اما باش تقول انت انا لاصقه فيك وسيدي طلق، قول واخا وهنينا وحنا سلينا اسيدي، انا ما تبعك ما حتى شي حاجة، الله يسخر لك. غير انت داير ديك الافلام الهندية، داير ديك الافلام الهندية، شوف ما عاد تبقى عندكم ضره، ما تبقى عندكم حتى شي حاجة، صافي نتوما solo solo، وعيشوا داك الشيء ديال كما تيقولوا روميو جوليت، اللي باغيين تعيشوا عيشوه، عيشوه بينو غير في المواقع، اما في الواقع راه ما كاينش، راه باين الشغل، باين شي حاضي من شي وشي يخلي داك الشيء. انا ما شغاليش في داك الشيء بيناتكم. المهم انا كنهضر على راسي، انا بغيت نعيش مرتاحة، بغيت نعيش حره، حيت داك الورقة اللي كتربطني بيك بغيت تسالى، انا بغيت تسالى، انا بغيت تسالى، حيت غيجي واحد الوقت وعادي يكونوا عندكم نتوما مشاكل، انا نكون بعيدة عليكم كل البعد، بعيدة كل البعد، حيت نتوما ما كتسالاوش من المشاكل، نتوما باغيين تعيشوا بالمشاكل. انا بغيت نعيش لراسي، ما بغيتش نعيش بالمشاكل، عندي وليداتي بغيت نعيش لراسي، من القليل ربي يجيب الكثير، وانا غادي دقه دقه تيحل الله وصافي. واش فهمتي هادشي هذا؟ وبعد مني ولادي الا كانوا ما كياكلوش، ايوا سير اخويا دير لنا فيديوهات حنا ما كناكلوش عايشين بالجوع، ايوا سير ديهم للمحكمة. الا كنا حنا ما كناكلوش، كان جيعانين، ولادي جيعانين ما كياكلوش ومخلياهم هاد الدراري قهراهم، ايوا دير لنا فيديوهات اللي عندك ما يفيد وديهم للمحكمة وقول لهم هاد السيدة راه مجوعه ولادها، هاد السيدة راه مجوعه ولادها. وديك الساعات القانون شوف اش غيحكم عليا. انا اللي عارفه راسي اش كندير مع ولادي والواجبات، ماشي زعما خوفا منك ولا. كما سمعتوا الاخوان والاخوات في هذا المقطع ديال الفيديو، اولا غادي ندير واحد التصحيح لسعاد بالنسبة فاش قال لكم باللي راك انتيا والعائلة ديالكم كتاجروا بهذا الشيء، يعني ما كيقصدش في اليوتيوب، يعني كيقصد كتطلقوا للرجال باش تاخذوا منهم الفليسات. اما بالنسبة سمعتوا الاخوان، يعني كتقول باللي يعني مثلا في بوكريشه ولبنى مثلا يسرى ومثلا يعني شي حاضي شي وما عايشينش بخير بيناتهم. شكون اللي قال لها هذا الشيء؟ الله اعلم. واش غادي تقول يعني سمعت شي حاجة؟ واش غادي تقول قالتها من راسها؟ لكم واسع النظر في التعليقات، ديروا اللايكات، والسلام عليكم.